السلام عليكم طلاب ثالثة ثانوي، يا رب تكونوا بخير. معادنا النهاردة إن شاء الله مع النموذج 13 من نماذج حصص مصر. تعالوا نبدأ مع بعض الحل على طول. Question number 1. We must all space the role which doctors and nurses play to fight dangerous diseases. علينا جميعا أن مش عارف ايه الدور اللي بيلعبوا الدكتورز والنيرسز لمكافحة الأمراض الخطيرة. أكيد مين في دول؟ طبعا هتبقى appreciate. ليه مش الباقي؟ disregard معناها لا يحترم، و suspect يشتبه، appreciate يقدر، و inspect يعني يحقق. علشان كده اخترنا appreciate، نقدر الدور اللي بيلعبوا الدكتورز والنيرسز. Question number 2. She prepared her CV in order to space for the job advertised for the new project. هي حضرت السي في بتاعتها، الكريكولم فيتاي، السيرة الذاتية بتاعتها علشان تلتحق أو تتقدم للوظيفة. يتقدم ليه موجود عندك في الاكسبريشنز في المنهج بتاعك. apply for من أهم الاكسبريشنز اللي موجود عندك في المنهج. apply for the job. طبعا عندنا advertised هنا أصلها which was أو which is advertised. شلنا which وشلنا verb to be معاها لأني بتكلم في الباسيف، ودرسنا الكلام دوت في unit 3 في relative clause omission لما بنيجي نحذف relative clause أو relative pronouns. The second, question number 3. Today is our 14th wedding space, so we are having a party. النهارده الاحتفال ال14 بالذكرى السنوية لزواجنا. علشان كده الذكرى السنوية هنختارها تبقى مين؟ تبقى anniversary. anniversary معناها ذكرى سنوية. طبعا adversary معناها opponent منافس. retirement التقاعد أو المعاش، و assignment يعني زي الهومورك اللي أنت بتعمله. The second question, number 4. Sending letters as a way of communication has become space. Everyone use emails and mobile phones. استخدام الليترز بقى موضة قديمة، الخطابات بقت موضة قديمة مش حد بيستخدمها، كلنا لجأنا دلوقتي للإيميلز عن طريق الموبايل. بما إنها موضة قديمة وحاجة عفى عليه الزمن تبقى old fashioned. The second, question number 5. The terrible explosion was caused by a gas space in the main line. الانفجار الشديد حصل بسبب مش عارف ايه للجاز في الخط الرئيسي. اكيد تسريب. مين في تحت معناها تسريب؟ ايوه leak تسريب او يسرب. noun و verb. The second, number 6. I should space myself lucky I wasn't in the bus at the time of the accident. ممكن اعتبر نفسي محظوظ ما كنتش الباص اللي عمل حادثة. ويعتبر يعني I should consider myself lucky. Then Mr. Adel is trying to earn a living as a space photographer working for different magazines. مستر عادل بيكسب قوت يومه أو رزقه من العمل كأي photographer working for different magazines لمجازينز مختلفة، معنى كده إنه عمل حر. علشان كده هنختار freelance. a freelance photographer. ما اخترناش التانيين لأن dependent معناها معتمد على، و resigned معناها مستقيل، و vacant معناها فاضي. vacant or vacancy معناها وظيفة شاغرة يعني وظيفة فاضية. Then the second, number 9 or 8. The space between smoking and cancer was proved scientifically decades ago. أكيد العلاقة بين السموكينج والكانسر، والعلاقة أو الرابط يعني أيوة بكل سهولة the link between so and so. Then number 9. I asked my sister if space the present I bought for her. The reported question يعني كلامي هنا في البوست. I asked my sister if she، بما إني كلامي في البوست كده she likes مش معانا و does she like مش معانا. حواري كله ما بين 1 و 4. she liked و did she like. احنا اتعودنا في الريبورتد سبيتش بالذات في الريبورتد كويستشن لما نجيب اف او نجيب الدبليو اتش الموجوده عندنا لازم نجيب بعدها البني ادم. هات الناون الاول بعد كده الفيرب. علشان كده هنختار she liked مش did she like. قلنا دايما مع دبليو اتش واف في الريبورتد سبيتش في الكويستشن بنجيب الناون الاول او البروناون اللي هي she يعني، ووراها الفيرب اللي في معظم الاحوال بيبقى في الباست زي liked. The second, number 10. I wish I spaced my answers before handing them to the teacher. My marks are not good.
يا ريتني كنت راجعت الأسئلة قبل ما أسلم ورقة الامتحان أو ورقة الإجابة للتيتشر. درجاتي مش كويسة خالص. أخدنا الرولز بتاعت if only why wish، وقلنا لو بتمنى حاجة في الفيوتشر would or could. لو بتمنى حاجة دلوقتي بستخدم الباست سمبل. لو بتمنى حاجة زمان أو بندم على حاجة حصلت لي زمان بستخدم البوست بيرفكت هاد بلس البي بي. عيش اللحظة وقول لي هو بيندم في أي مرحلة بالظبط. درجاته مش كويسة، يعني يا ريتني كنت راجعت. بيندم على حاجة حصلت، يعني هاد بلس البي بي. عشان كده نختار had revised. The second 11 nowadays المفروض يشيل حرف الزيادة ده nowadays من غير إي على طول. Then, nowadays, the internet space for social networking, especially by young people. The internet space for social networking. الانترنت وتحت بيقول لي used. الانترنت هيستخدم نفسه ولا هيستخدم؟ مش هيستخدم نفسه، اكيد هيستخدم. يعني الكلام في الباسف، وباسف اتفقنا مع بعض اكتر من مره ان معناه كلمتين verb to be plus البي بي. دور على verb to be plus البي بي هنا. ادي verb to be والبي بي وراه، ادي verb to be والبي بي وراه، وادي verb to be والبي بي موجود. كده اول ثلاثه كستراكشر باسف. طب الاخير verb to be مفيش بي بي، بالاخير مش معانا. كده اول ثلاثه باسف. تعال نشوف معنى السنتنس. nowadays the present، بما انها present عايزين حاجه في البريزنت تحت. was في الباست و will في الفيوتشر و is هي البريزنت فنختارها. يبقى is used. the internet is used for social networking. يستخدم الانترنت للاتصال الاجتماعي. The second 12 when I got to the party all the food space so I was still hungry until I went back home. لما رحت الحفلة لقيت ان الاكل كله مش عارف ايه، علشان كده فضلت جعان لغاية ما روحت البيت. معنى كده ان الاكل اتاكل. الاكل اتاكل الاول قبل ما اروح. اكيد اتاكل لان الاكل مش هياكل نفسه. يبقى اكيد السنتنس في الباسف. دور على الباسف بعد اذنك. الاولى verb to be اهو والبي بي موجود. الثانية verb to be والبي بي. الثالثة مفيش verb to be مش معانا. نمبر 3 مش معانا. الأخيرة في verb to be plus البي بي. كده كباسف الأولى والثانية والأخيرة ينفعوا كباسف. تعال نشوف المينينج. مبدئيا بيقول لي got was يعني الكلام في الباست، يعني الأخيرة مش معانا لأن الأخيرة present perfect. كده آخر اتنين مش معانا. علاقتنا كلها بأول اتنين. When I got to the party all the food مفروض يكون اتاكل، يعني الأكل اتاكل الأول بعد كده أنا وصلت. يعني ده old action. بما انه old action يعني لازم البوست بيرفكت had plus البي بي، ونحطها في الباسف تبقى had been eaten. نقولها تاني. when I got to the party لما رحت الحفلة الأكل كان اتاكل، ودوت old action. ومتفقين مع بعض ان الاولد اكشن على طول had plus البي بي، وهنا باسف تبقى had been eaten. ليه ما اخترناش was being eaten؟ لان معناها الاكل كان بيتاكل وانا هناك. لا حضرتك انا وصلت كان الاكل كله خلص. يعني وصولي هو السكند اكشن والاكل مش موجود هو الفيرست اكشن، عشان كده حطيناه في had plus البي بي. The second number 13 the new suit was a space wonderfully designed that I couldn't take my eyes off it. البدلة الجديدة كانت مصممة بشكل مبهر لدرجة اني مش قادر انزل العناية عليها. قال لي ذات يبقى قصر عليا كلمتين، لا so لا such. يا ترى بقى في عندك noun هنا؟ دوت adjective حضرتك. مفيش noun تبقى so wonderfully designed مصممة بشكل رائع. طبعا ما اخترناش to enough لان بياخدوا to معاهم. that بتيجي مع so و such معاها noun، ما لقيتش noun فوق فروحت اخترت so. The second 14 Lunch space by ماهر he has promised to do so. أكيد اللانش مش هيعمل نفسه، يعني أكيد الكلام في الباسف. لما تدور كده سريعا على الverb to be plus البي بي مش هتلاقي غير واحدة بس، ادي verb to be وادي البي بي. الباقي كله مفهوش verb to be plus البي بي يا مستر. يبقى is going to be made. اللانش هيتعمل لأن ماهر وعد إنه يعمل ده. The second 15 Do you know space this cake made? Do you know هل أنت تعرف؟ بيسألني عن البني آدم اللي عمل الكيك، والسنتنس هنا مفروض تبقى باسف. يبقى عارفين احنا ان هو عمرها ما يجي قبلها proposition خالص. هو ذات ما بيجوش قبلها proposition. يبقى أكيد مين by whom يا مستر.
by whom. Do you know by whom this cake مفروض was made مش made على طول لأن ديت باسف الكيك مش هتعمل نفسها. by whom this cake made أو was made الأصح مش made زي ما هو عملها. Then the second 16 I expect they space the match tomorrow but I cannot be sure. I cannot be sure. أنا مش متأكد. expectation without evidence. أخدتها في درس الفيوتشر أي نعم مش موجود في منهجك بس أخدناه في الإكسترا ورا. درس الفيوتشر expectation ما فيش evidence عليها وأنا مش متأكد ما فيش أي evidence موجود عندي. تبقى will ولا going to على طول going to مع evidence و will مع no evidence. ما فيش evidence عندي هنا عشان كده هنختار على طول will when. I expect they will win the match tomorrow but I cannot be sure. ما عنديش أي evidence عشان كده اخترنا will يا مستر. راجع درس الفيوتشر بكل أنواعه بعد إذنك حتى لو ما كانش في منهجك موجود عندك في شيت حضرتك في الإكسترا ورا. Then the second 17 مدينا باسج هنقراها ونحل عليها. Coronavirus is a newly discovered virus. It causes a disease called COVID-19. بيكلمنا عن coronavirus. In some parts of the world, it has made lots of people sick. Corona is Latin for the crown because under the microscope these viruses look like a crown with the spikes ending in little blobs. بيديك هنا معنى كلمة كورونا ويقول لك جايبين كلمة كورونا من كلمة كراون وكراون يعني تاج لأن احنا لما بنحط الفيروس تحت الميكروسكوب بنشوفه كأنه ليه تاج وليه سبايكس ليه زي أسلاك بتخرج منه بتدينا بلوبس زي سبوتس كده بقع من الليكويدز بقع من السوائل. A lot of symptoms are similar to the flu. معظم أعراضه شبه أعراض البرد بالضبط. You may have a dry and itchy cough, fever, lots of sneezing and even hard to breathe. ربما يكون عندك زي سعال وفيفر حمى وبتعطس كتير ومن الصعب انك تتنفس. Most people who have got sick with the coronavirus have had a mild case. It means you will not feel the disease, but much older people who already have health problems are more likely to get sick or get sicker with coronavirus. في معظم الأحوال أنت مش هتحس بالأعراض لكن الناس الكبيرة هي المعرضة أكثر إنها تبقى أكثر إعياءً are more likely to get sicker with coronavirus. يعني الناس الأكبر هتحس بالأعراض أكثر. If anyone gets sick and feels like they may have coronavirus, they can immediately call their doctors and get help. If there is something we are not sure about the information, confused or worried about, don't be afraid to ask someone we trust. يعني لو شعرت بأي أعراض ما تتكسفش أو ما تبقاش مخضوض شوية روح اسأل حد أنت تثق فيه طبعا الدكتورز أكيد. Here are some things you can do to protect yourself, family and friends from getting sick. وهنديك بعض التعليمات عشان تتبعها بحيث أنك تتجنب المرض وهيبدأ يعدد لك أكثر من تعليمات. Number 1. Wash your hands, often using soap and water. Number 2. Sneeze into your elbows. It's believed that coronavirus is spread through little liquid from our lungs. If you sneeze into your elbows, you can prevent germs from going far into the air. لما تيجي تعطس حاول تعطس في دراع حضرتك علشان الرذاذ ما يطلعش من الرئة ويتطاير في الهواء ويجي للشخص اللي انت بتكلمه قدامك. Number 3. Avoid touching your face. Don't pick your nose. Don't touch your mouth. Don't rub your eyes. They are the places where the virus enters our bodies. Remember that this kind of virus can affect anybody. It doesn't matter where you come from or what country you are from. ما يهمناش أو ما يهمش الفيروس أنت جاي منين أو الدولة اللي أنت منها. Don't forget there are a lot of helpers out there who are working to protect us from the virus. في بعض الناس هتساعدنا ان احنا نحمي نفسنا من ده.
We can take it apart by keeping our health and stay home to stop the virus spread to others. ويا ريت نقعد في البيت علشان نمنع انتشار الفيروس للآخرين. خلصت الباسج وبيسأل حضرتك Why is it called coronavirus؟ ليه مسمينه كورونا فيروس؟ Because it's a kingly virus. فيروس للملوك على أساس في كراون يعني وفي تاج يبقى كينج. طبعا لأ. Because there is no cure for the virus. لأ. Because virus spread quickly. برضو لأ. Because the virus looks like a crown. هو قايل لك في الفيرست بارت إنه هو شبه الكراون فعلا، شبه التاج، وده اللي نختاره. Question number 2. When the old have gotten the disease from the virus, they لما الناس الكبار بيصابوا الفيروس بيحصل لهم ايه؟ Get better very quickly. لأ. Are more likely to get sicker with it. أيوة فعلا. قايل لك هو بالنص فوق إنهم يصبحوا أكثر إعياء من غيرهم. Die at once. لأ طبعا. Travel to another country. لأ. The second. When we are confused about the virus information. لما بنبقى مش فاهمين الفيروس اللي عندنا دوت ايه المفروض نعمل ايه. We shouldn't sneeze heavily. لأ. Should tell the police. طبعا لأ. Shouldn't be afraid to ask someone we trust. هو قايل لك كده فعلا فوق. Shouldn't take antibiotic. لأ. The second. The underlined word plops means كلمة plops الموجودة فوق عندك احنا قلنا معناها فقاعات أو بقع، عشان كده نختار spots or bubbles. Then the second. خلصت الباسج. نروح على الجزء اللي احنا بنحبه جدا، جزء translation. تعال نقرا مع بعض. ينبغي على الدول العربية أن تتعاون اقتصاديا لتحقيق الرخاء للعالم العربي وحل مشكلاتها في الجامعة العربية. تعال نشوف الإنجليش. The Arabic countries should cooperate economically to achieve prosperity for the Arab world and solve the problems in the Arab Union. سواء العرب يونيون الاتحاد العربي، احنا عايزين الجامعة العربية اسمها the Arab League، عشان كده ديت مش معنا، مش Arab Union هو. Then the second. The Arab countries should cooperate economically to achieve prosperity. Prosperity يعني ازدهار أو رخاء. For the Arab world and solve the problems in the Arab League. صح. تمام. ماشي. The Arab countries should cooperate financially. احنا عايزين فوق اقتصاديا. يعني economically. Financially معناها ماليا. برغم ان فيها شبه بس معلش محتاجين حاجة تقرب ليهم. The Arab countries had to cooperate. had to. كلام فوق ينبغي على. كلام في البريزنتات في الباست فمش عايزينها. علشان كده الوحيدة الصح هي number 2. وده اللي هنختاره. The second sentence. The noise which is caused by modern civilization has a bad effect on our hearing. عندنا civilization معناها الحضارة. تعال نشوف. أن الضوضاء التي تسببها المدينة الحديثة تؤثر تأثيرا سيئا على سمعنا. ايه داخل المدينة بالحوار؟ طب بص على بعدها كده، قال لك المدنية. احنا عايزين بقى المدنية مش عايزين المدينة خالص. وخلي بالك وانت بتحل بالله عليك حاول تعمل عندك زوم جوه الموبايل بتاعك عشان تشوف الفروق بين الكلمات، عشان تعرف الفرق بين المدينة والمدنية، لانك بتبقى احيانا مستعجل فبتحله خلاص. فوق بيقول لك المدينة، احنا مش عايزين المدينة خالص. اللي بعدها ان الضوضاء التي تسببها المدنية الحالية تؤثر تأثيرا سيئا على سمعنا. ماشي، بس خلي بالك هو بيقول لك the noise which caused by modern civilization. modern حديث مش حالي. هو ما قالكش الحالية، ما قالكش the current، قالك the modern، عشان كده مش عايزينها. the second. أن الضوضاء التي تسببها المدنية الحديثة تؤثر تأثيرا سيئا على سمعنا، وده صح. الأخيرة بيقول لك كذا كذا تؤثر إيجابيا. احنا عايزين فوق سلبيا مش إيجابيا. بيقول لك a bad effect مش good effect خالص. يبقى كده هنختار number 3. then نروح على السؤال اللي بعده. دخل على writing. Which of the following is correctly punctuated؟ البانكتويشن تحت كويس مع مين؟ تعال نشوف البانكتويشن. نبص كده نظرة سريعة الأول، بس هتلاحظ إن في هنا non-defining relative clause.
يعني جملة اعتراضية بتتحط between two commas. لازم two commas. دور على two commas في الناحيتين، هنا في وهنا في. هنا بادئ بكولن وحاطط هناك كوما ودوت غلط. هنا بادئ ب A ماشي كوما وهناك فول ستوب ودوت غلط. احنا عايزين two commas. فوق في two commas، ادي كوما وكوما وهنا كوما وهنا كوما. تعالوا نشوف بقى الاستراكشر. My daughter who goes to a girls school، وتحت a girls school بس هنا كانت plural وهنا singular، وفي الاخر بص كده فيش هنا فول ستوب، ادي ميستيك، يبقى ديت مش معانا. وبعدين احنا عايزين girls plural وبعد كده apostrophe، فالاولى هي الصح، وفوق طبعا حاطط فول ستوب في الاخر. فالاستراكشر الوحيد او البانكتويشن الوحيد اللي صح هتلاقيه في اول واحده بس يا مستر، ودي هي اللي هنختارها. The second question number 24 مديك sentence بيقول لك the following sentence finally a school with uniforms offers an equal environment for all students and reduces their individuality is used in. ممكن استخدم السنتنس اللي قريناها ديت فين بما انه بيتكلم في finally يعني في نهاية الكلام، فهختار مين في دول؟ secondary لا، conclusion ايوه، لان conclusion هي الختام، الفاينل بوينت، الانترودكشن لا، والفيرست باراجراف لا. بما انه قال لي finally اداني كلو انها اخر سنتنس عندي، عشان كده اخترناها كلمة conclusion في الختام. نروح السؤال التاني، هو كده تمام، بيقول لك اجبت على 24 سؤال 24 questions. تأكدنا من على اليمين ان كل الاسئلة مجاوبينها، وتعالى نعمل انهاء مع بعض. انهينا الامتحان، حلينا 24 سؤال من 24 تمام، مدينا 100%. الحمد لله. امتحاننا حليناه في 21 دقيقة و35 ثانية، بس في الامتحان زي كل مرة بنفكرك خد وقتك كامل، ما تستعجلش. بالتوفيق ليك ان شاء الله، ونشوفك مع النموذج الرابع عشر. يلا مع السلامة.